المهم حبيباتي، هنا درت جوج بيضات، كاس الزيت، كاس سنيده، واحد ياغورت عادي بنكهه ال vanille، وقبيصه ديال الملح، وواحد نص معلقه ديال الخل. غادي نطحنهم مزيان ونرجع معكم. ما صورتش من الاول، راني ما كنتش الصراحة ناوية نصور. المهم انا نطحنهم ونرجع معكم باش نكمل معكم باقي المقادير. هنا زدت عليهم جوج كيسان ديال الدقيق وجوج ساشيات ديال خميره الحلويات من فئة 8 غرام. صافي، ودابا غنخلطهم. صافي، من بعد ما كيتخلط هذا هو القوام ديالها، كتجي ثقيلة شوية هكا. صافي، دابا غندوز نديرها في ال moule.